انجاز في كلش، même حتى في الزواج انجاز. تزوجت الاولى صحفية beIN Sport وكاس. وام ولادي، طلقت معها، ومن بعد تزوجت دكتورة جراحه في الاسنان. طب الاسنان، نحييها من هذا المنبر، محترمه وما شاء الله عليها. واحد فينا مهبول، يا انا يا هما مهبول، يا انا زوجت يا اخي يقول لك انا مهبول كما يهضروا في التعليقات. واحد فينا مهبول، يا هما مهابل قبلوا بيا، يا انا ذكي بزاف وما عرفتوليش برك، هذا ما كان. يلا سالي، نروحوا.